قررت الفنانة المصرية راندا البحيري بمقاطعة فرنسا إذا أثبت أن الفنان المغربي سعد المجرد بريء من تهمة الاغتصاب. ونشرت البحيري عبر حسابها الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي إنستغرام صورة لسعد في أول ظهور له بعد إطلاق سراحه، معلنا فيها تاريخ الجلسة القادمة أمام القضاء الفرنسي. وعلقت البحيري قائلة: بسم الله ما شاء الله الحمد لله، سعد لمجرد أخيرا بره أسوار السجن، ألف مبروك، وإن شاء الله البراءة جايه والتعويض جاي. وأضافت بالقول: ولو أست اللي رمت بلاها عليه دي طلعت نصابتي وهو طلع بريء، أنا هفضل طولي عمري مقاطعة البلد اللي اسمها فرنسا دي وعمري ما هو روحها أبدا. وتعرضت الفنانة المصرية لموجة من السخرية من متتبعيها بسبب تلويحها بعدم زيارة فرنسا نهائيا، في حالة ما إذا كان لمجرد بريئا من تهمة الاغتصاب. لا تنسى الاشتراك في قناة كفان تيفي لمتابعة كل جديد.